منكم بيسالوني عنها قريدس شو ما نعمل فيها شيف. حضرت لكم اليوم يخنة قريدس ولا اطيب من هيك. احضروا الفيديو واعطوني رايكم. قشرت القريدس واكيد القشر بستعمله للشوربه. عم تبل القريدس بزيت الزيتون، توم، كزبره، بابريكا مدخنه وملح وبرش حامض. بمقلي حامية حطيت شوية زيت، عم بقلي القريدس بس ما بنشفه كتير. بنفس المقلي بدي احضر اليخنة، حطيت زبدة وزيت، عم بقلي البصل، الثوم، كرات كرافس، حطيت ملح، عم بحط طحين من بعد ما دبلت الخضرة، كمان بابريكا، عم ضيف المرق شوي شوي مشان ما تبرغل معي. صارت جاهزة لضيف عليها البندورة المقشرة المقطعة، الفليفلة، وهيدي السبانخ، وهودي القريدس اللي ستويناهن، كمان كريمة الطبخ. صارت جاهزة طبختنا لنسكبها. سكبناها وعم ضيف عليها برش الحامض على الصحن بيعطيها طعمة طيبة.